توحشتيني يا زينب؟ اه. انا توحشتك بزاف. انتي قولي لي فين هي المسكه اللي جبتك البارح؟ كاع ما كليتها ولحت. انا غادي نسول يا لاله واحد النميله زوينة طالعه لك هنا مع العنيق ديالك. هيا هيا، اي هي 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 هي، شوف لك شوف لك، هاد المسكه ما مذوقه ومرميه في التراب وموسخه. والزينب كاع ما كتكذب، ومنين انتي زوينة وما كتكذبيش انا جبت لك مسكه جديدة. ها هي المسكه ديالك. زينب تعالي، سيري مامتي عند خالتك خديجة، قول لها قالت لكم يعطيها المقص. جري وبشويه عليك يجرحك. شوفه ما باقاش تجيب لها ديك المسكر كاع سنانه سوساتهم ليها. علي علي، مسالي غدا؟ حتى الا ما كنتش مسالي غدا نسالي لك لاله الكبيرة. الله يا ودي. الله يا علي، الله ساليتي معايا غير بريحتك انا. واه ما كاينش الماء واخا تكون ميت في القرض. واه اش في الريحة؟ سير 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 سير. لطيفة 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 على ريحه لطيفة. اوف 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 اوف. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم السلام عليكم. ادخل. تهدنتو؟ اش كاين؟ قال لي مختار بقى عندك 1200. والهضره بيني وبين المختار تاش ليك؟ اش حرق شطاتك؟ اش دخلك؟ اسمعنا عماس، نبغي فلوسي غدا تكون عند مختار. اهلا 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 استاذه سهام. سي ça va؟ طارق، لاباس؟ لاباس عليك؟ في امان. تفضلي تفضلي تفضلي، مرحبا بك. تفضلي استاذه. انظرة. دبرت على 3 المنح. وقف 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 وقف، شوف حالك. اسمع الطاهر، هذه 3 المرات انت كتقول لي نفس الكلام. رزقك غتلقاه عند المختار. يلا دابا سير في حالك. عطيني رزقي دابا. بخرج. عطيني رزقي. تخرج. عطيني رزقي. عطيني رزقي. تخرج. ورزقي. علي شوف راني ماشي لاعب، كندوي معاك. رزقك ما غتضيعش فيه. يلا سري. ملي تسالي مع هذيك عاود صلاتك. عاود صلق؟ علاش غنعاودها؟ كنتي عاطي القبل بكفاك. اها تا وليتي عارف القبلة ولد الشيخه. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحة. صبرت عليهم اصفيه حتى ولا صبري من غاز، حتى لين غنبقى صابر. ايه وصيتك على راسي وعينيا، ولكن انا ما بقيتش قادر، جهدي تقاضى. والسلام عليكم. وعليكم السلام السي مصطفى. واخويا علي هاد الهدية راه من عند العريس، وعلى ما درتي في هديته، وراه قال لك خذ حتى التبصيل. الله يرحم الوالدين اخويا مصطفى، الله يخلف عليكم. شكون؟ حليها فاطمة انا علي. والله يرحم الوالدين علي، راك عارفني مرا الله ميت ليا الراجل، واه وهنا الناس راه ما كيرحموش. وافتحي دغيا، عندي شي حاجة ما نعطيك. شدي كسكسو راه مازال سخون. انت فاش عينك ولد صفيه؟ زين بعز عليها الطعام وتدخلي كسكسو بلا عقد راشيه. بصحة وراحة. والزمر حرام عليك المختار، تكون حلم حلمه من داكشي ديال الرفيع وانت تفيقني يا صاحبي. من داكشي الرفيع وشنقتي عليا، كون كانت الله يسترك وراه قتلتيني. انت مالك جاي في هاد الصباح مبكر، ياك لاباس؟ شوف غتمشي لدار السالمية، غتسبغ ليها الدفة والشرجم، الظهر يلقاك مسالي، سمعتيني؟ ان شاء الله. عطاكم الله الصحة العيالات. ويني شنو هو هادشي؟ 7 د القناطر، يلاه سيرتو 4. يلا مال هاد الباب ناشف؟ والله ما ناشف لاله السلمية، عطيته جوج اليدين. هي انا كدابه؟ لا حاشا. ايوا الباب اللي كداب، ولا لاله السلمية مولات الشان ما يتعادش قدام الكلام. انا دابا نعاود الباب. كلام زين هذا السالي. عجبك؟ عجبني. عدي منه شله. وقرب سمعني. ايوا والباب؟ قرب سمعني قلت لك. غنقول. ها قول. لا لا ولا لا ودازت على الخيال. لا لا ولا لا غزالة وتصيح في الجبال. لا لا شطنت العقل والبال. لا لا ولا لا ما تسول وما تسال، وزينها يتلف المرسال، وحجبها توتي نضي المعاني، ما عند الروح باش تحتال، وشعلتي في القلب يا السلمية العوافي. خلينا غطيب العنب تا هو انت وافت صفارو. عندنا الفراشة هنا. قال لنا عطية بالعلم توا نديوها في تصفارو. علي علي. وخالتي الضاوية. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرة وليدي؟ الحمد لله. الله. ياك ما كاين باس؟ لا ما كاين باس. وا وليدي تمول الخير، صوت واحد شوية تاع الببوش. يا تفكرت صفيه مسكينه الله يرحمها في هاد الليلة، كانت ديما تعاود لي عليك وتقول لي علي وليدي يموت على الببوش. امي صفيه مسكينه الله يرحمها، ببوشها ما يتعاودش. يا مالا كندير فيه زعفران. شد شد. يا بسم الله. وهي عمرها دارت فيه الزعفران. وعلاش؟ ايوا انت اللي غتقول لينا علاش، انت عاشرتي اكثر مني، دوزتو شلا سفريات شلا قصارات، وغير وكان انت كنتي عارفه بحق الزمان ودرتي علاش تولي. ها هي مسكينه هي والزمان. يا صافي علي نعل الشيطان. يا ويلي حجر اخويا شدوها. الله يرحمك يا صفيه في هاد الليلة. جا الا بعد كنت درك جاية بنتي ليا كي لا سير تحرك شي شراط ياك لاباس؟ لا لا ودي لا، غير شي شطيطات كانوا عندي قدامين في العشاء لداخل قلت نتهنى منهم نرميهم نحرقهم، هادشي ما كان. كواك مزيان وليدي دوس بخير وهذا. يا بويا حنيني. والمختار وعم المختار. ما نعم حد، اش خاصك؟ قال لك با صيفط لي قرعه تاع المناضه وباكي قال قيد. سير قول لي قال لك عمك المختار ستيلو تمليه. يلا تشطب. السلام عليكم. جابك الله عزيز ولد سليمان، ردوا منه البال. تخليني من عزيز، الجمعية باغا عليك على شي حاجة والمخزن راه هز يدو منها وانت اللي غادي تكلف. لا ما تخافش، علي دخل الجمعية. تخليني سدوا يلا معايا. يلا ما تعاودش. ها باش تقيد. جيتي معطل لقيتي الكناش باش غنقيدو تا هو تم. يلا سيري. السيدة السيرة مقطوع من شجرة ومن حجره، لا حنين لا رحيم، رانا اللي كنروح عليه في هاد الدوار. لا اله الا الله، الحمد لله الحمد لله. قول لي كيجيك شي حاجة؟ لا وعتا سلاميت وخونا، قول خونا وصافي. ايوا الحمد لله كنا زيد خوت كنا أمسيو. الحمد لله. ميشيل تصور باقي نعز. ديالي ليل اخرى هذيك غنفوتوها حنا عندو من موراها هو شي سيد. ساكن. اييه وراه. قول لي يا شريف، هاد الاعانة شحال عندو فيها؟ هاد الاعانة كاينه لجنة هي اللي كتحددها وكتكون اكثر من 20 دولة. ميشيل شكرا. Tu veux me prendre une photo avec la baraque? ميرسي ميشيل. عيطوا لي. عيط له عيط له. وعلي وعلي. شكون هاد الناس على المختار؟ هادو من الخارج. واش بغاو عندي؟ جاو يسوقلوك ويصوروك. ولاش؟ ومالك تقول ايه؟ السلام عليكم. بسم الله. البطاقة ديالك الله يخليك. شنو هي هادي؟ ما عندوش اسي. ما عندوش؟ لا. داكور. قول لي الاسم ديالك؟ علي ولد صفية. داكور. اسم العائلي؟ كنية؟ حتى هي ما عنديش. ما عندوش. Alors, on va écrire ولد صفية كاسم عائلي. تاريخ الازدياد، العمر ديالك. وهاد القضية هذيك وغا سولت عليها المقدم هو يجاوبك أحسن مني. وعلي اش بغينا شي مقدم اسي؟ دير لها سيدي 30. Non, moi je dirais 35 ans. قل زعما. لا أكثر، 35 سنة. Voilà, on passe à l'adresse, العنوان. العنوان. علي ولد صفية بدون عنوان. Voilà, sans domicile. قول لي يا شريف. نعم. ما تبغيوش تعرفوا شحال كيلبس في رجلو؟ لا لا من بعد داكشي نحتاجو من بعد ان شاء الله. Et voilà, شكرا شكرا مسيو علي. ايوا السلام عليكم السي علي. دابا نتصلوا بك ان شاء الله عما قريب. الله يعاونك. Monsieur ميشيل، s'en va؟ ميشيل بقى تم. جهنم نيران. السلام. حيوطها من الرصاص والكبريت وماها غيس حامي، فيها الزبانية والعذاب الشاطئ. يا لطيف. أما الجنة فجنات فيها الحوريات. وصل فقيد الحوريات هما بالسلامة والعافية كي دايرين؟ عيالات خلقهم لينا الله في الجنة، زين وبياض وديما عجبتها بالتي الضاوية. وسير دير هنا وراك نطي وقطعتي ولحقتي لهيه. ها احضر علي ولد صفية، حضر الشيطان الله ينعلو ويخزيه. خالتي الضاوية. نعم وليد. الماء تاعك هو عندي. بغيت لك الرضا وليدي لما حطوا ليا قدام باب الخيمه. سير انا بغيت تكون لا قطرة تاع الماء رحمه على صفيه. سير انا بغيت هذا الدعاره بشروطه. هاد الزيت راه زايدة شوية في الثمن، وإني راه معتبره numéro 1. الله يرحم الوالدين السي المختار. شد دابا سيدي، عندك نص ديال الزيت و60 ريال سكر و20 ريال وبشكيطو، هي 580. غير وكان السي المختار، هاد الساعة هادي انا ما عنديش، وحتى يدوز عندك السي الطاهر ويخلصك من المونه اللي كنسالو، ومن بعد داك الساعة نتحاسبوا انا وياك. يا ودي عسير تيزيد ونسميو سعيد. وعلي تطلق راسك. انت مالك ما دوزتيش ليا الفلوس ديالي عند المختار؟ هادي قرن وزماره وانا نفكرك بها ودي الطاهر. انت مالك كتسالني الكرا ديال البلاد؟ شحال كتسال؟ يلا. 1200. زيد عليهم واحد 2000، غتنكس كوري ديال الجمعيه. وانا موالف كنكس الكوري الجمعية وهي ب 400. والبقر الجمعية مبرع عليك ب 2000 ريال، انت مالك؟ يلا طلق راسك، راه باقا تابعاني الطريق، خاصني نمشي نجيب السكرتيره ديالي. وعندك منين نكس انا هاد الكوري هذا، عاوتاني تنسى ما دوز ليا الفلوس ديالي عند المختار. وا بنادم، واش انت باغي تجهلني؟ وترى الجمعية اللي غتخلصك، مالي انا عاطي شي حاجة من جيبي؟ خاصني نجمع الاعضاء ديال الجمعية وندير واحد الاجتماع ونخرجوا لك ال budget، وديك الساعة تخلص. يلا سير براسك. انا كيبان لي هذا المشروع ندخلوا فيه انا وياك شركه. وانا ما عنديش باش نمول. ويلي، هذوك الثلاثة المنح اللي دبرتي عليهم مولوا بهم مشروع. المنح اللي جاية للجمعيه؟ الجمعية هو انا، غادي نشدوا المنح نزيدوهم على داك 60 مليون ديال الفائض، وهو فضل الخير. وهذاك السي فؤاد والجمعية الدولية ما تضربش ليهم الحساب، راه حنا في عرسهم شحال هادي. شربي لك واحد كاس ديال اتاي. ردي المجاج وغير تبعيني يكون الخير. امالك هذاك البغل جاي داخل زادم بحال هكذا، ما كتعرف تدق الباب؟ اش بغيتي؟ البرويطه داها الله. وانا من شحال هذه قلت لك نعم سير، خصنا نبدلو البرويطه وانت عمرك ساعفتني. خدم بخنشه. شوف، قبل العصر نبغي الكوري بحال المراية كيبري. يلا سير في حالتك. Celui-ci est notre ultime postulant. Et je considère que c'est Ali Ould Safia qui mérite cette année toute notre reconnaissance. Ce qu'on vient de voir là est choquant, certes, d'une atrocité extrême. Personnellement, j'aimerais aller voir tout ceci en réalité sur le terrain. Ceci dit, je n'ai de doute ni sur la compétence de Michel, encore moins celle de Fouad. Mais bon, voilà. Je suis d'accord avec mon collègue. Et j'ajoute que la situation précaire de M. Ali est beaucoup plus sombre que ce que l'on trouve dans son dossier. Je vais parler pour notre stakeholders anglais. This has been the most appalling thing I have ever photographed. The life of Ali is the ultimate in marginalization, the worst kind of degradation. It's less than a life, as our colleague Fouad has just said. D'abord, signons l'échec. Ensuite, formons une commission qui assistera à la cérémonie afin de solliciter les dons ou les annuler. الو، اهلا المختار. الو سي فؤاد، نعم السي. واسمع يا سيدي، عندي ليك اخبار زوينه. وقول فيش طاق كيف. إيه، ولاش الجمعيه؟ ليلى كانت الفيشط انا نقومت. ايوا راك عارف هذه راه جمعية دولية من اجل محاربة الفقر، وفهمتي خص توجد ليا شي حفلة تكون فاعله تاركه. قول لي يا سي فؤاد، الله يرحم الوالدين، علي شحال غيشد؟ شحال؟ بوا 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 بوا، الله يعاونك. على الراس والعين، انما هو راه الصندوق ديال الجمعية خاوي، ما عندناش باش غنقيموا هاد الفيشطه اللي باغي نديرو. هذاك التباونيت ديالك ما عندي ما ندير به انا، تبان ترهط عليا هنا. شوف كي دير، خرج لنا حقنا من هاد القسميه ونبينا عليه السلام. شوف، الا الجمعية هي اللي غتقوم هاد الفيشطه، خاص علي يدير لنا واحد الالتزام نقيدو فيه داكشي اللي بغينا، ياك؟ مع هو ما قاري ما سامع ما حتى شي حاجه، غير يدير صبعه ويبصم وهي تفارات ونمشيو نشوفو فؤاد. هذه السهله، اي والواعره؟ الواعره هي شحال غنقيدو. وعرفتي اللي واعر منه؟ هناي. هي شحال غيجيني انا وشحال غيجيك انت. ودي يا سي طار، لا حضروا الحباب لا تضرب حساب. المختار، انت جالس كتمشخر معايا ولا مالك؟ او جمع راسك، الفلوس هادو حباب قال. دابا فين غادي؟ غادي نغيز المسمار ديال علي. المسمار ديال علي؟ وعلي راه في الدوار. المسمار ديال علي راه في المدينه. ديال اش هاد المسمار؟ فاش غنوصلوا عند فؤاد غتعرف كلشي. فاطمة، أهلا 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 أهلا. دايرة زينب، هاتي دخلي هاد الحوت وقولي لفاطمة تكلم ليا وما تعطلش عليا. صح جا عندك النصراني؟ اه جا عندي، وان شاء الله غدا من نجيب لك المسكه ونجي عندك انا نعاود لك عليه. يلا سيري دخلي هادشي ولا ما تعطلش. هاني، اش بغيتيني عاوتاني؟ بغيت نبدا نخزن عندك شي فلوس اودي يا فاطمه. لا لا خويا، الامانة صعيبة عليا وما نقدش عليها، وزيدون هاد خيطي ديالك هنا وخفت الرجل عندي راه ما نافعانيش. والله يهديك يا فاطمه، حتى لين حنا غادي نبقاو دينا في عباد الله، راه اللي عنده فم يدير 10. هو داك النصراني اللي جا عندك؟ قال لك حقا ما حقا، مشاو كيقلبوا في الفقراء د البلاد ولقاوني انا هو المقرد فيهم. هو قال لك باغيين يعطيوني شي جايزة فيها الفلوس، شلا فلوس قال لي المختار، والله اعلم. والمهم انا منين غادي نجي غدا ان شاء الله ندوز لك شي فلوس، دوزي بخير. قالت لي مرتي غادي يشد المليار. مليار؟ مليار كاع يكون كيتعطى اللي ما عنده دراس. ها تتا الله يهديك، بنادم ما صايب جريه معمر راسو عا بالخاوي. الطاهر والمختار ما كيعمروش راسهم بالخاوي. ياك نعماس. والخبار ما تقال الا الكبيرة، وإلا كذبتيني غدا تقولي الرادي قال. اييه. خليناها سيدي في فرسا، يعني عوده يركبها تتجول به، كتسارى به في ارجاء الجنة. و فين هاد التعطيله؟ شدتني شي خبار على علي ولد صفيه. اعوذ بالله من الشيطان وخدامي واتباعي واشياعه. قال لك غادي يشد منيار من عند النصارى. تو اسكت. وتانا سمعتها النصراني اللي جا دوز ليه وقلبو ولقاه ريق الماء، راه ربحوا مليار ولا واقيلا جهد. اواه. اي سبحان مبدل الاحوال، رزق الطير في السماء والحوت في الماء. شتو هذا علي؟ بلا شك ولي من اولياء الله المحجوبين على العباد. السلام عليكم الطاوي. عليك السلام. كاين علي؟ ها العشاء. شوفي كاين راه كاين، ما كاينش راه ما كاينش. وزعما اش فيها الضو الا سولتك وجاوبتيني؟ ربي يا بنيتي لما حيدي درقتي عليا الطريق، الله يرضي عليك. هادي الطريق هادي الضاويه. اي ياك. ضاويه. اي فاش يجي يقول ليه يجي عندنا. علي جابي اليمين وباش يحلفوا الرجالة. لا ما بيضتيش كي هذوك اللي سبقوك، يا الله كلمة لا لحقت عليه. ياك. اخ هاك. لا حرا دازت الكبيرة عطاتني 3 بحال هادو وما رضيتش نشدهم. ياك. اي ها هي الضاوي، ولكني كي يجي لهنايا يدوز عندي انا الاولى. ايوا ياك. هاتي عاره يا ناري، تي الاولى ويلي. انت اش بغيتي عاوتاني؟ جبت لك واحد الخضرة طرية. وانا اش غندير بهاد الخضرة كاملة؟ اش ديري بها؟ غتعلقيها عندك في الدار وتفرجي فيها، وغادي تدخلي الخضرة وطيبيها وتاكليها انت وبنتك، وغادي تدخلي الخضرة. والناس ديال الدوار ضلوا قالبين عليك الدنيا. اش بغاو عندي هادو؟ وتا من المختار سول فيك اكثر من مرة. ناس الدوار يضلوا ديما تابعيني وكلشي باغي يتقرب مني، الا انت اللي صداني. حتى انا راه ما نضحك عليك ما نضحك على راسي. واش انا من شحال هادي وانا صاده كل يوم بعد درتي الفلوس عاد ندخلك؟ وانت الله يهديك يا فاطمة، انا راه نيتي صافية واخا قلبي منيس. ومالك على حالتك؟ قلبي رايدك يا فاطمة. كتضحكي عليا ياك؟ هوا جا هوا جا هوا جا شوي هوا جا. علي سي علي سي علي سي علي. هادشي ما تخافش. لا ما تخافش السي ترى ما تخافش، المختار هذا زيد غطيحنا كاع. انتوما علاش تابعيني؟ على حنا لخاطرنا. ما تخافش عليا ما تخافش. يلا كلشي يبرك كلشي يبرك، ما تاش تبقى واقف وما يبركوا يموتوا مع الارض. انتوما اش بغيتو عندي؟ سي علي انا راه ما باقي عندك والو، انا راه عا المرحومة صفيه اللي وقفت عليا في المنام ووصاتني عليك. عادت مرحومه ووصاتو عليك نهار كامل وتتعرق ليها، ترى مشات ساخطه عليك. شوف المخيطير اللي عرف الحق ورجع عليه ما يتلام، وزيدون هذاك محسوب تاب والتاب مغفور ذنبه. اشنا هي كلمتك السي علي؟ الله يغفر لك نيت السي الفقيه. سير اخويا مشي ترقد وخلينا ندخلوا نرتاحوا شي شوية. لا واخا السي علي واخا كلمتك هي الكبيرة. يلا وسيروا سيروا عودوا تحشموا وعودوا تحشموا. وراه تا خصك تحشم اودي السي المختار. لمن ياش درت انا؟ سير اخويا مشي ترقد في حالتك وخليني شوية نرتاح في النواله ديالي. لا يلا سيدي اللي عنده شي بغى يسول ولا يسقسي عليك حتى الغدا. السيد مسهرس طاحت ما عنده ما يهضر معايا. يلا سيروا حيدوا. وين حنا من الصباح حنا كنتسناو. سيروا حيدوا انا. نوض اختي نوض. سيروا كامل ولادكم حيدوا علينا منه. يلا يلا. سي علي انا بغيت نسولك. شحال باقي عندك؟ هوي راه فلوسك حتى هي فلوسي، وقلبي على قلبك وقلبك على قلبي. والله يا سيدي كون كانت عندي الحالة المدنية كنقيدك فيها. حتى انا كتعدي الحالة المدنية قسما بالله يا ما نقيدك فيها، تكون بويا واخا تكون غير الراجل اللي كاين بوحدك في الدوار. وسير اخويا مشي في حالتك وغدا جيب لي فلوسي. لا سير الله يعاونك. مشيتو. هذا الاشتراك هذا الاشتراك هذا الاشتراك. انت مال علوانه صفيه. انت مالك وليتي منغصة عليه ليل ونهار؟ العقل اللي بغيتي ديري ليه، العقل اللي بغيتي ديري ليا ديريه لراسك بعدا. وإلا جينا نتحاسبوا راه انت اللي خاسرة. الا بغيتي تتبعي الزهو والنشاط والغيطه والطبل ما كنتيش تولديني. ولدتيني باش تعذبيني يا اخي. انا فيه واش جهدي ما ندير دابا؟ انا نوض نتبدل، ما نبقاش هو انا، ما نبقاش علي ولد صفيه. ما نقدرش، ما خصنيش وما عنديش، وحتى الا مت كاع لا يدفنونيش. العيب ماشي فيك صفيه، انا اللي الزمان داها بيا. خوتي خواتاتي، اللجنة ملي جات تلاقات مع علي، لقاتو تحت العتبة، عتبة الفقر، تحت عتبة الفقر، لهذا عطاتو الجائزة. وحنا ماشي هذا هو الغرض ديالنا، حنا الغرض ديالنا حاجة اخرى. نيتنا نكرمو ولد دوارنا ونحمروا وجه القبيلة، حتى لا جات اللجنة تدي معاها ما تعاود. واش كاين هذا الشيء ولا ما كاينش؟ وراه حشومه علينا، حشومه. الديب راه كيفرش للسارح. هاد العشه ودي الكبيرة، شوف تبقى غير كلمتنا وحده، شتي راه واخا يفرش حتى المول الغنم، الحق كبير ديالنا. وبعلي علي خليته ليك. ايوا مالو علي كي جاك؟ علي راه خاصو غير يتلقى ويتبندر، ايوا ما تشوفي غير ما يعجبك. اجي قولي لي، وهذيك الضاويه اش دخلش ريحتها الشريط؟ ما عرفت، كاملة مكموله ومتخمه، فيها البير وفيها الشاطئ وفيها كل شيء، وبينو مسالة البني يسكن فين ما بغى. اي يا سيدي يسكن عندنا. لا يسكن عندي انا، يسكن عندي انا، لا يسكن عندي انا، يرقد وقت بغى، يفيق وقت بغى، يدخل وقت بغى، يخرج وقت بغى. سيدي حتى حنا يقدر يدير عندنا هادشي اللي بغى. ما عرفت، الا كان هكا غادي نخوي الحطه ويتبورد فيها كي بغى. والخوت تيجي عليه وحنا غادي نتشاوروا معاه، هو يعزل اللي بغى. اول مرة واي انتوما مالكم سايرين تلغطوا ليا فوق راسي، ما مخلينيش ترقد كي عباد الله. واش نتوما سايرين ديروا ليا موسم هنايا وانا ما في راسيش ولا؟ انتوما مالكم؟ مي ضاويه تعالي. كاين شي ما نقضيو؟ السي علي انت بعدا قبل ما تدوي معايا عطيني فلوس اللي كنسالك. جبتهم هما عند المختار. السي علي تعال تعال، رزقك هاو، سمعتيني؟ هيا سيدي 88,000 اطلبتي على الموجود، ها 80 وحدها وهيا 8 فرتلك. هيا ولكن انا اللي في راسي كنسالك 4600. رزقك هذاك اللي خازنو لك. شوف هو انا راه عندي واحد الغرض غنمشي نقضيه ونولي، ما بغيت حتى شي واحد يتبعني، سمعتوا ولا لا؟ راه ما يبغي حتى واحد يتبعو. اول هبته راه تبعني ما نعقلش عليك المختار. يلا دق، راه قسما بالله وشي واحد فيكم تبعني راه ما نعقل عليه بدك تيبره. واش هذا علي ولا قلال؟ شوفي تبعوا. اهلا كثير بخير، كثير مع الصحة مزيان كثير. الا هادي فاطمة خايبة التعاويده وما تسمعش عليك. لا جاي عندي عاوتاني هذاك المسخوط، واش عاجبك هاد الشوهه اللي درتي ليا وسط الدوار؟ تا اش من شوهه هادي عاوتاني يا فاطمة؟ لا ما كاين حتى شي شوهه، غداك السي المختار جايب ليا هنايا الكفوف حاطهم ليا عند الباب، قال لك حقه ما حقه المونه ديال الشهوره، وزاد وجملة جات لعند ودني وقال لي السي علي مسكين يستاهل. صافي عجبك هاد الحالة اللي حنا فيها ياك؟ دابا عرفت انا شنو كاين. داك الكافر بالله ديال المختار بغى يشريني بيك. وسيدي يبيعك ولا يشري، عطوني التيساع، انا مالي ومال هادشي. ياك سيدي داك العام تبريت منك قلت لك عطيني التيساع، اقسم بالله العلي العظيم وما عطيتني التيساع تنشهد عليك ناس الدوار كاملين وندعيك القيد. راه طال الزمان ولا قصاره فاطمة، غنتزوج بيك غنتزوج بيك. هالعار هالعار اخويا علي، عطيني التيساع، انا مرا رجاله باغا نربي بنتي، سير عطيني التيساع. واش ما عجباتكش هاد العيشة اللي عايشه فيها؟ علاش كتصديني هكا فاطمة؟ علاش كتصديني؟ وما كتصدقش اسيدي، غا عطيني التيساع، ما كاين لا كيفاش ولا علاش. دي فلوسك فلوسك ديرهم في شكارتك وزيد خلفه، يلا سير. فين غنمشي دابا انا فاطمة؟ فين غنمشي؟ والناس ديال الدوار كل واحد وفين تابعني، كل واحد وشنو باغيني نقضي ليه، انا ما بقيت فاهم والو هنا يا عباد الله. فين بغيتيني نمشي يا فاطمة؟ ما عندي باش نفعك، سير دي فلوسك وزيد خلفه، هادشي اللي بقى ليا. واسكتوا صافي انا اللي غنزوج، انا اللي غنزوج. والميلودي ميلودي انت ما عندك ما دخلك في هادشي، صافي خليونا انا غنزوج. خلينا نسكتوا السي. صافي الرش. قبل لا تجي السي علي كنا تفاهمنا حنا والجماعة على اساس جوج ديال المسائل. المسالة الاولى تبقاش ساكن في هاد الخربه، المسالة الثانية هي اي حاجة طلبتيها منا وعندنا ليها الجهد نديروها. هي هي نديروها. ايوا فين بغيتوني نسكن بالسلامة؟ فين ما بغيتي تسكن نسكنوك السي علي، وما كاين ما احسن من عندي. ومال داري انا اخويا؟ الفيرما احسن ليه، ويركب فوق العود ويحرك كيف بغا. لا حنا معلقين في الشجر ما عندنا ديور. لا غادي يسكن عندي انا، لا غادي يسكن عندي انا. صافي انا غنسكن عند السلمية. لا السي علي راه حرام تسكن انت ومرا دايزالك في دار وحده. ايوا الا كانوا جوجات اش غنديروا في هاد النزيله هادي؟ هادي السي علي ما في راسي شيء، ويني لا ما خفت نكذب لك ما فيها باس. تسكن معنا الكبيرة. على مال الكبيرة ما عندها ما يدار، نخلي شغالاتي انا ون. قلتوا لي اللي شرطتها عليكم غتنفذوها ليا. اها ولا قالت لا ما هي منا ما حنا منها، ياك هادشي اللي كاين. يلا قرقبوا عليها بسواره الربح يلا. واش بالك الكبيرة؟ موافقة. انا عارفك موافقة، انا قلت لك زعما كي جاتك هاد الرشه الحارة. ايوا الا قلتي حارة حارة. يا سيدي نتوكلوا على الله. قول لي سي طاهر هاد القضية ديال سيبتي السكرتيره السي علي ماشي سكبيتيري. هذاك صفر الكماره. واش دابا هو درك سيدي يتسنى فيك تا توريها اش يدير واش اللي ما يديرش. دخل سوق راسك. الضاويه عندها الحق تكون تقرصه خنا. قلتي سكتيره تولي سكتيره وخنافرها الارض. ولكن السيرة دابا علي عاد من الناس الكبار ما خاصوش يفلط. ربي لا ما سكت انت. خاصنا سيدي نفيقوه بيعيبو ونقولوا الحاجة الصحيحة. سكتيره ما هياش الصحيحة هي والله اعلم. دابا السكرتيره السي علي هي الكاتبة اللي كتنظم لك شغالاتك وتفكرك في الصغيرة والكبيرة. ها تا وسطهم درك، ها الصغيرة ها الكبيرة. سبحان الله العظيم، من صغري وانا كنحلم النهار اللي غادي تجمعوا قدامي باش تسمعوا كلامي. فايت عليك وفايت عليا اللي عايش في الميزيريه. لا لسان سكت، العين تعري المخبي، سبولا كلام ولا فدان الغو، والحال كفر بمواليه واللي خطاهم البغو. سبحان الله. ايوا سيدي مرحبا بكم في الخربه ديالي الا قبلتو عليا. الله. شدوا الصف، نظموا شوية، تقلوا انتم، تقلوا البقر. ها هنا الكاتبة فاش كتليق السكرتيره. نوضي نوضي، قيدي ليه داكشي اللي كيقولوا الناس عنده. وماشي اليوم، انا بغيت كل واحد يكون معايا ما يكونش معاه الزيد، حتى الا كان في بالو شي حاجة باغي يقولها ليا يقولها ليا هو مهني. والضاويه. نعم. انت الاولى، شحال بالخاطر. ما بغيت والو وليدي، راه بغيت عندي عقلي ونتزوج. غادي ترقد سيدي القضية في 126، قول 120 مليون البقر. زعما الى يسر الله قلت نتزوج. كنت ناوي باش نعلمك، ولكني لما وقفت عليا المرحومة ولا واجب عليا نعلمك. انا بسم الله، عرفتي هاد التسابيح من نهار جيت من الحج هو عندي، طلبتني عليه مولات الدار، طلبني خويا، طلبني نسيبي، هو مات نسيبي وما عطيتوش ليه. وسبحان الله، شوف لمن مكتب وصافي. راه لما كنت متزوجة راه ما يدوش ليا الحج، الحج راه باطل. ومن جيتي هنا حسب ليا نعلمك في سبيل الله. راه امك زهره والباقي الله من مليح سلام. عان بان ليا ولي كلي ندرعد يا وتجيني السخفه والدوسه، يا ما نكرهش نطير عليه ونهرب بيهم. انا وقفت تنوقف قدام الواد. ولاش الواد؟ ويلي لا لاش نصيدوا الحوت لاش. الجمعية ديالنا هي اللي غتنظم هاد الحفلة، حيت الحمد لله حنا عندنا جمعية ديالنا ديال اماننا هي غتقاوم الحفلة وتنظمها، غير هو خاصنا خط يدك. والشي الاخر شحال؟ وبلاتي يا سيدي نحسب، والسي علي اللي تبعتيني ان شاء الله نطلعوا البلاد كاملة بقر. والسي علي غنقول لك، ها انت وين مالك، ها انت وين مالك. مليار هداك عليا. ايوا من بعد كملت قرايتي ودرت دراسات عليا، وملي ساليت عطاوني licence. هاد القراية كاملة اللي سايرة تدوي ليا عليها وفي الاخر عطاوك licence الطوموبيل، او علاش؟ السالي اش من licence ديال الطوموبيل؟ راه بغات تقول لك زعما licence هي واحد المرتبة كبيرة في القراية. ولا لا غدا غادي تنصبوا ليا واحد الوطاق حدا الحطه ديال السلمية، والناس تجي تاكل وتشرب ومرحبا بكل شيء، وكل شيء غادي تقيديه على الطاهر. تقيدي. شنو هي الوطاق؟ C'est quoi؟ يا ودي سبيكتيرا يا دابا انت باش سبيكتيرا ما عرفتيش الوطاق شنو هو؟ ها انت يا سيام، الوطاق هو هذاك. ياك يا ودي يا السلمية، يا ودي طوال لك اللسان انت يا وليتي تدوي، المرأة سايرة تدوي معايا ما تدويش هي معاك. هو سميتو الوطاق لالا، مش هي الوطاق. والوطاق هو واحد الخزانة مخزانية كبيرة وما كبير غير الله، تجمع ناس الدوار كلها. انت حاولي عليا الكبير الله يهديك، راه عندي عصبة. ايوا حتى راك ما زاكيش. قيدي لي واحد المونه ديال شهر ونص الله يرحم الوالدين، هادي غتقيديها لفاطمة وبنتها، وما تنساش ليا الخنشه الكبيرة ديال المسكه الصفراء، وركزي لي على المسكه الصفراء. وغادي تدوزي واحد 25,000 ريال لعلي ولد الحاج، ولدو ما عندوش باش يخطنو مسكين. ايوا هو هادشي اللي كاين هاد الساعة هادي وساعة اخرى يحن فيها الله. يلاه نوضي تقلعي. واخا سي علي، والقضية ديال خط يدك امتى نعلمها لك؟ من بعد ان شاء الله، من بعد. سي علي عندك rendez-vous عند الطبيب، و normalement راه كيساينك دابا. ايوا اختي السي علي هو في عار الله يضر حجيرات الواد وما يضرش هو. ايوا صافي راه قالك صافي سيري بدلي ساعة اخرى. السلمية، غادي توجدي لي واحد الجبانيه ديال البصاره تكون فعلا تركه. يا الكبيرة غتمشي معايا عند الطبيب. شهيق زفير، مزيان مزيان. ودابا السي علي غادي يدوز الميزان. غير كان السي الطبيب تعبروني مالي انا وليت خروف هنا ولا؟ انت ماشي خروف، كنعبروا الانسان باش كنعرفوا الصحة ديالو. تفضل. نعاونك. كنت تقولي قول لي اش عندي. مالك اش عندك؟ راك صحيح فصيح، خاصك ما تسرط. ودي راه منين قلب لي انا حسيت براسي ما هواش. قول لي اش عندي، سوليه. صافي بلا ما تقلق، انا غادي نسولو. سي الطبيب، اش لقيتي عنده؟ ولا لا، الراجل صحيح صحيح بحال العود. صح، كيفاش قلت لك؟ راه قال لك صحيح فصيح بحال العود. ها واحد السلام عليكم. وعليكم السلام. كي دايرين؟ الحمد لله. السي علي، كي جاتك السي علي؟ كي جاتك الكبيرة؟ تبارك الله عليك. السي حميد الطبيب مبرز، جبتو من الرباط. ايوا وانت مالك؟ لا والو، دابا غير واحد المسالة السي علي، الا سال منك الطبيب بغيت ندوي معاك. اشوف السي الطار الله يرحم الوالدين، اللي عندك شي شغل سير تمشي تقضيه، اما حنا رحنا خدامين والسي الطبيب راه مازال ما سالاش مني، فهمتي ولا لا؟ السي علي الله يرحم وصفيه ووسع عليها. شوف، بغيتك باش تحط لي خط يدك. ومالك بانت لك انا هربان ولا؟ منين غيجي وقت الخطان راه غنخط لك برجليا ماشي غير بيديا. وسيري اللي عندك شي شغل مشي تقضي الله يرحم الوالدين الطار. واخا، واش ممكن ناخذ واحد الملف عندي في البيرو؟ خذو ما تعطلش، يلا. واخا يلا دغيا. يلا طلع الميزان. مزيان مزيان، الميزان مزيان. هذا اسمعني، عندك السيرو والفانيد. السيرو مرة في النهار والفانيد جوج مرات في النهار. لو كان السي طبيب انت قلتي لي انا صاحب على العود ولا شاد الدوايات؟ هادو غير مقويات، des vitamines راك ياخذوهم حتى الناس الصحاح. سي طار. نعم يا سي علي. غادي تجيب لنا 4 ديال الكرتونات ديال المقويات و4 ديال الكرتونات ديال السيروات. واخا. العشاء يكونوا عندي. دابا غنمشي نجيبهم. انت درتي الخير. ايه كمل عليه. دابا هاد السي الطبيب اللي جا عندي يدوز عليا هو جالس، ومنين جا يدوز كاع الناس دوار. اش غادي نقول لك السي علي، عندك العقل كيوزن ذهب. ايه الطبيب جالس يدوز الموالين الدوار. كبيرة. نعم. توكلوا على الله. هي الاولى. سلامه. تفضل السي. بسلامه السي علي، الله يعرضك السلامة السي علي. سلامه. السي طار، واش انا درت معاك ندوز الواحد؟ نصدق انا غادي ندوز القبيلة. تا مالك اش خاسر؟ دوز ليهم. وياك شي واحد تلقاه مريض تقول لي راك مريض. واش نسيتي بلي انا ماشي طبيب؟ انا غا فرملي major diplômé d'État. ولا باغي تورطني في انتحال صفة دون موجب حق؟ ايوا سيدي، الا قلتي طبيب لا طبيب علمك. شفتي هذاك الطاهر؟ هذاك راح نشوفو سكة، راه الا ما ردتيش منو البال غادي يحس لك بلا ما. سبحان الله العظيم، حتى هو قال لي راه خصك ترد البال من ديك اللفعه القرطيطه ديال الكبيرة، والا راه غتحسن لك بلا ما. شو سبحان الله. كي كتسمعي. ايوا سيدي، هذاك الطاهر هو وهذاك المختار، هذوك راهم متفقين عليك. وانت مع من متفقه؟ معاك انت. سمعوني مزيان وحلوا ودنيكم، عندي لكم خبار زينة. كل من هو فيكم مريض او لا ناوي يمرض في خاطره، الطبيب عندنا في الجمعية فابور، عندنا سيادنا الدواء فابور، عندنا المقويات فابور، وفينكم اصحاب الفابور؟ موجودين. ودابا الله يرحم الوالدين، اللي بغى ياخذ منهم شي حاجة راه الكرتونات كاينين في الجمعية، وكاينين حتى شي كرتونات خليناهم في المحل ديال المختار. دابا توكلوا على الله، الله يرحم الوالدين. بقيتي فيا صمتي عام ونهار فطرتي على جراده. بالحق ما كاين باس، على وجه المليار يتبغى كرف من علي. هاي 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 هاي، لمن هاد الزواق كله؟ ما بقى حد يفرح براسو الكبيرة. لا لا، فرحي وعيط على اللي يفرح معاك. غير اللي بغيت نقول لك، الا كنتي ناوية ديري عليه تحت جناحك غنساي. ولا كنتي انتي سلمتي لفاطمة، انا راه ما كنسلمش. يا الحمقى، شتي لا غالي راه ما هو لا ليا ولا ليك، هذا ديما كنقولها لك. ما علموكش الدقان في داركم؟ كبيرة. تكلمي السي علي. هي الاولى. باغيك تديه تمشيو تجيبو فاطمة باش تجيبيها للفراجه. الفراجه هي اللي دايرين حنا في ريوسنا. هاني تبعك. وانت يا الحبيبة حلقي وعيطي اللي حلق معاك. تسي بخير. ليش زوين؟ على انك كنت خايب ما في راسيش ولا؟ لا ما كنتش خايب، كنت موسخ. تكوني تحشمي. خلي البنت تقول داكشي اللي عندها في خاطرها، على العقلية داكشي اللي عندها في قلبها على لسانها. وصرف معايا دوك جوج كلمات اللي جاي على قبلهم. خلي بعدا الملائكة يرقدوا، داك الساعات نديو نجيبو انا وياك في الكلام. هي لا كذبه. واش تي غادي تسكتي ولا نوض لوالديك دابا؟ انت اللي قلتي لي الملائكة ما تينعسوا. انت شوف زينب، انت تخرجي على برا ياك وتلقاي خالتك الكبيرة في الطوموبيله ديالها، غادي تطلعي وتجلسي معاها تما وتسنيني حتى نجي نديك معايا. فين؟ نديك معايا لواحد الفراجه دايزها الكلام. امتى؟ منين نخرج؟ عندك تعطل تسالي الفراجه. لا لا ما غنتعطلش عليك، يلا نوضي سيري سيري. تا كي درتي لها دابا اللي جاي رجل على رجل تا الكبيرة، زعما جاي تقولها شوفيني انا وفاطمة رحنا مجري الخيط ولا شنو؟ الله يهديك يا فاطمة، الخيط اللي مجري به انا هو الخيط المحبة وما فيهش غرام ديال الغشان. يا نوض بركة من التلوعيب، نوض راه الفراجه غادي تسالي، بركة عليك من الخوه الخاوي. شي هاد الخوه الخاوي اللي راكي سايرة تدوي فيه انا بغيتك انت تعمريه. انت مرا في الراديه وانا راجل مقطوع من شجرة، علاش اللي ما نديروش اليد في اليد ونعيشوا انا وياك عباد الله؟ علاش اللي ما نمشيوش نعيشوا انا وياك في المدينة من حد الجمعية مازال عاطفة عليا؟ شوف سد عليا هاد الهضرة ولا باقيش تقولها ليا، ولا راك ما باقي تعرفني ما نعرفك. سبحان الله العظيم، وقتاش ما تنبغي نقرب منك انت ما غير كتزيدي تبعدي عليا. نوضي دابا يلاه تمشي معنا للفراجه ونخليو هاد الليلة تدوز على خير وبخير. سيره وصيفط ليا معاك الدريه نبدل لها حوايجها، والله كون ما كانت هي اللي تبعتك ولا لحقتك، ولا بغيت الفراجه راني نعرف نمشي لها بوحدي، ماناش دريه صغيرة غتقودني. هكاك وقرقبوا بسوارة الربح الجماعة، وقرقبوا بسوارة الربح. سيدنا تبارك الله عليكم، راكم منورين هاد الليلة. هيرو كان عندي واحد الاغنية وبغيت نهديها للكبيره والسلميه بالذات، ولكن راه عندي واحد الشرط، بغيتهم ينوضوا يشطحوا عليها. واش متفقين معايا ولا لا؟ يشطحوا ايه؟ واش سيدي منين متفقين ينوضوا يتوكلوا على الله. يلا نوضوا تقعدوا تلقوا روسكم. ويلي ويلي وتجيبوا جيبوا جيب، ويلي ويلي وتجيب على علوان، ويلي ويلي تلف الحطه والميزان، ويلي ويلي حتى العقل ولا عيان، ويلي ويلي يا فين كنا وفين ولينا، ويلي ويلي اشوق عليك يا بنت الناس، ويلي ويلي انت زرعتي زريعه العار، ويلي ويلي يا بقيتي وحداني. اسيدي ما عندي ما نقول، الله يعطيكم الصحة وخلاص. هيري الا جات على خاطركم واحد دعوه للسي الطاهر، هذا الراجل هذا هو اللي راه قايم بهذه الفيجطه كلها. مرحبا السي علي. الجماعة نعتوا بصبعكم السي الطاهر، قولوا بالصحة. بالصحة. وبالرزق. وبالرزق. وبالخير. وبالخير. والخمير. والخمير. سير السي الطاهر، حنا بغيناك بجهد الله، الله يحفظك كما تحفظ اللسان بين السنان. آمين. سير السي الطاهر بجهد الله. شوف السي الطاهر، الانسان هو اللي يدير على شي عقب، ماشي يبقى غادي عام درم حتى يمشي في دار غفلون. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والخوت بغيتكم تهزوا واحد الفاتحة لمي صفيه موت السي علي السبع ديالنا وتحمير دوارنا يا ربي. والسي الطاهر والله يهديك، انت وليتي فقيه هنا بلا اخبارنا ولا؟ لا حاشا السي علي. دابا انت وليتي باغي دير لي بحال المختار وصافي. هذا مسخوط ويلي شتو كاع ما جاش هاد الليلة، فين مشى؟ صيفطو المدينة يجيب شي ربعه ديال الشيخات شتو تعطل. مشات سيادنا في جدارة سالات، واللي عنده شي خيمة ينوض يقصدها. يلا الله يعاونكم. يلا وطقوا روسكم، يلا واش غنلبسوا هنا؟ يلا الله يعاون يعاونكم. وانت مالك مبرزط على وحدك ها الطاهر؟ ويلي وحدي يا ويلي وحدي، وتا انا كنضارب الحساب على علي واللي ضارب الحساب الدوار على قدو. ها تقضيتهم، ها زيتهم، ها دقيقهم، وبغاو يطلعوا لي السكر هادو. واش انا ولدتهم ونسيتهم ولا شنو؟ وانت دابا هاز الهم على والو. وتا انا راه خايف عليه يقلب علينا البابور. اسيدي علي ضربوه على حسابي. علي اسيدي كون عطيتيني انا الورقة كون راه شحال هادي سناها. اش شريف اسمع، هذيك الورقة عطيتها لسهام وقلت لها تكغوطو. يلا قرب سني لها الورقة، وقفات عليها الكبيرة والسالميه كي الحلاقم. هادوك حالهم ساهل، سمعتيني؟ حالهم ساهل. غادي نوريك بلانهم من طاق طاق تتفوت الواد لي كاع. وريني يا سيدي وريني. الضاويه مالها؟ قالت لك اسيدي باغا حقها، وإلا ما عطيتوهاش حقها اتفرتك لك من القلة. هو مليون وفوت عليه. شحال؟ مليون. مليون وباغا 100. 100,000 و100 مليون. هود هود. شنو هو؟ هود. سبق الطريق بعيدة. والله الا ضربتي معايا. توصل الناس. هود. توصل الناس. والله الا ضربتي معايا. توصل الناس. هود. طفي هود عليك. ما تدفعش اصاحبي. هود. ما تدفعش. ما تدفعش، طيحتينا كاع بشوي. راه عاصم دارتي كاع. شد لبسها ولا تلبسك، سد الباب. ايوا ها انت السي علي، حل معايا دماغك وغير بشوية تتعلم. ها انت حط صبعك هنا، عافي voilà، بشوية عليك. انت ما ناويش تجوج؟ شتي يا سامية المراة اللي عندي انا في خاطري، مني كنقرب من هنا شبر هي كتبعد مني كولوميط. ايوا اللي باعك بيعو واللي شراك شريه. وسلمية سوق القلب راه ما فيه لا بيع ولا شراء، لا طيح حبك على شي حجره. ايوا ولا طحتي انت على زنافرك، على زعما ما كاينش من غيرها مرا. والكبيرة راه الا كنتي انت كتشوفيها بالشوفه اللي كنشوفها بها انا ما غتقوليش هاد الكلام. على مالهاش بغات تكون كاع عبله ولا عبله كاع زعما. لا شتك انت بديتي تزعمي عليا. هو شو الله يرحم بك، انا شي ما عنديش معاه. جمع راسك شوية. سالي سالي طار طار هكاك طار. شوف شوف ورك انت دير. الو. اي ومن بعد. سي فؤاد؟ ايه. لا عند السلمية دابا. ايه لا نجي نيت دابا نيت. مرحبا سي فؤاد. الله يبارك فيك. راه موالين الدوار وجدوا لك شي بيض وشي bébé باش تسالي ان شاء الله ديهم معاك لموالين الدار. تبارك الله. مرحبا بك. الناس هنا راه كرامة. لا زوين. ما عندي ما نقول. ها انا سيدي مرحبا. مرحبا. زيد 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 زيد، جيب الدورة جيب الدورة جيب الدورة. ها انا سي فؤاد كي جيناك. ها السيد تبارك الله عليه مزيان. قول لي فين هو علي ولد صفيه؟ ها هو السبع ديالنا، التحميره ديال القبيلة. ويلي شنو درتو؟ شنو هادشي درتو؟ شنو هادشي هذا؟ شنو؟ فين هو علي ولد صفيه المسخ المقلق والعشا؟ فين هو؟ هذا هو هذا، وحق ربي تا هو هذا. واش بغيتو تسطيوني؟ واش عرفتي شنو درتو ولا ما عرفتيش؟ لا. وراه خصو يبقى هكا كيما كان موسخ مقلق كيما شافتو اللجنة نهار الاول في التصاور. اللجنة وكيمتى غتجي هاد اللجنة؟ انت غادي تجي من هنا اسبوع. السي حميد قال لك اسبوع. سي طاهر اسبوع ما كافيش، ما نكذبش عليك. قال لك ما كافيش. احجر العافية السي حميد، الله يرحم الوالدين. شوف راه بجطك ان شاء الله، عطلهم شي شوية. كي غادي ندير ليها انا دابا؟ كي غادي ندير ليها؟ غا قول لي دابا كي غادي ندير ليها. المهم انا غادي نحاول نعطلهم اسبوع اخر، هي 15 يوم، هذا هو الجهد ديالي. 15 يوم السي حميد. الله يهديك، حتى جوج سيمانات راه ما كافيش، ولكن غندير جهدي. خصكم اسيدي ديروا اكثر من الجهد ديالكم، ولا راه الربحه غادي تطير لينا. C'est pas vrai. سي فؤاد. اش من فؤاد ولا زمر؟ البيض و bébé. قولوا. حميد اش غنديروا في هاد الحريره؟ كون هاني يا سي الطاهر، كيما بنيناه غادي نريبوه. تبعني يا سي الطاهر، كاين الحل. غادي نغني لك واحد الوجيبه كانت عزيزه عليك تسمعيها. بغينا المونة، بغينا الفيتامينات، بغينا المونة، بغينا. ما كاين لا مونه لا فيتامينات، تيعقب على كي كان ولا ما رجعش هذا على كي كان. فمك لحسو كلب. يلا رفقيه، راك الدعاء ما عليك. يا ربي يا ربي علي ولد صفيه، وبغيناه رق من الشعرة. امين. يا ربي بغينا علي اللي كاينها ما تبان عليه. امين امين. يا ربي بغينا علي عواقف يطيح ناعس يطيح تيبقاو فيه عاد الطيوح. امين. اروح علاش هم خاطر بحال. سريت يلا السبع يلا. بالي بالي بالي. واحد جوج واحد جوج. حتى اللي بالي اخويا. انا وعلي تدير مجهودك معانا. اش حامد قول لي واش انت متاكد من هادشي اللي كدير فيه؟ الله يهديك الطاهر، راه la spécialité ديالي هذيك. وحميد هادي راه كذبه كتبناها مجموعين بلا ما تيق. الله يرحمك. المهم حطوا الميزان، حطوا الميزان. علي طلع تعبر. يلا طلع، سمي الله وقول بسم الله. طلع وانت طلع تعبر. ايش هاد الشيء؟ والو مازال خاصو يطيح. ان شاء الله يرحم الوالدين. ملي شديتوني وانا كنجري ونكعط، جري هنا جري لهيه، طيح ونوض، وتقول لي دابا الوزن مازال هو هو. ال défaut كاين في هذا الميزان ماشي فيا انا. تا ال défaut كان في الميزان. الميزان يلا شاري انا جايبو من المدينة. واه من جايبو من المدينة. تنقول لك ما تشريش ديال الشينوا. اش من شينوا الله يرحم الوالدين. اجي تعال هنا تعال. شوف يا حميد خاصك تلقى لي شي حل الله يرحم الوالدين. كون هاني الطاهر، الحل كاين ان شاء الله. شوف انا غنمشي نقضي واحد الغرض نبدل عليا ونتلاقاو في المقر ديال الجمعية. صافي سير الله يعاونك. يلا شد هاك، يلا كملوا داك الشيء الله يعاون. تي رانا خوتي 20 عام وانا شيخه، نبات نقز ونضل نقز. فين؟ وفي العراسات. راه العرس الاخر داك الاخر نخلي فيه 2 3 حتى 4 سطوله عرق. مالي اش طرا فيا؟ ها انا باقا مرا على مزيناتي، باقا بشحمي ولحمي. oui اما خوتي الرياضة راه غادا عاد جرت له ها تحيطمه والنقوص راه ما كاين شي. ولا ما رجعش كي كانت ضاويه. الا ما رجعش كي كان الخاسر الكبير هو الطاهر اللي طف فلوس الجمعية وزاد الفلوسو. غير رجع كي كان. درك دابا انا هادشي اللي سايرة نصاوب فيه راه ماشي يدوب بنادم، راه كيدوب حتى الحديد. ايوا شوفوا هاد الميمون العور. اويلي الراجل تبارك الله حتى زيان وجواد ولا عاطي العين، عاد قال لك حقه ما حقه خاصو يضعف ويرجع يعيش في العشه. ويلي تنزل عكري هذا. لا انت بنتي اللي باغا تمشي تعيشي معاه فيها وقيله. ايوا كيف كتشوفي فيها، وهذاك هو النهار الكبير عندي. ايوا تا انا نمشي معاك. وطريب عليك يا سلمية والكبيرة، ديروا بحسابي راه انا غادا معاكم. فين؟ العشه. ولاش اختي غادا غتضيقي علينا؟ ويلي على نضيق عليكم، مالكم هزيني على كتافكم؟ بعد انا ما نطلعش حتى العشاء، شكون بغى يشربوا هاد الدواء اللي سايرة نصاوب فيه؟ انا ما تعرفيش هاي تشربيه قويتي والله. السلام عليكم. وعليكم السلام. تا واحد عليلة خبير عليه. علي سيدي من نهار رجع لعشتو ما بقيت نطرف بيه لا انا لا الطاهر. وياك كتوسمينا على عسيل. ما صدقش راجل. قال لي بقى يرقاق يرقاق تا ولا خيط يدرق والله يرزق السلام. كون راه كيصيروا منه. وتلا الراجل راه دخلاتو الفلوس هو يهتر. هكاك النملة بعد تبغي تعذب يدار ليها جناوح. اخاي تكون هاد الربحه جاتني انا. بالحق فول كيتعطى لي معدود راس. دابا اش خاصك من هاد الهضرة كلها؟ قول لي السمن عندك؟ كاين. وشحال يدير الرابع؟ الرابع سيدي ليك حتى ب 700 كنبيع ب 800. عرفتي اش غدير درك؟ اش غندير؟ نصاوب لك واحد الرابعة؟ لا غادي تعطيني واحد درهم ديال الوقيد وغادي تقيدها تندير. درهم؟ ايه ديال الوقيد وقيدها. هاكا سيدي حتى 2 دراهم، عطينا شبرتي ساعة يلا القطة. ايه وشوف دابا بنادم من السمن الوقيد هذا وقيله عينو شي نادر. غادي نكتفوه ونوكلوه بالدواز، مالو غادي يغلبنا. اش كتخربقي هاد الضاويه؟ واش الراجل في العذاب وزيدو حنا نعذبوه؟ هم احسن يتعذب ويبقى ولا نخليوه هكا كيضيع. هندره هندره العبار العبار. رجع كيكا مزيان، ولكن راه تزاد نقص 5 كيلو. مزيان الحمد لله. راه خاصو ياكل. انا ما كرهتش نعطيوه شوية ديال الفيتامينات. السي حميد الله يرحم لك الوالد ما تبقاش تذكر لي انا الفيتامينات على فمك. على بالهم الفيتامينات. وما شتيش اش وقع؟ اسمعني، الا ما كلاش مشى فيها. ايه. سبحان الله العظيم، وليدي مسكين داير كي شي طريبيه، راه مزيان عليه الزميطه. ولا ما كلاهاش؟ يلا كيفاش ما ياكلهاش؟ على ما كلاهاش تخلص الزرده، ولا كلاها انا نخلص الزرده. يلا جهر ليك. يلا هلا اللي غنشوفوا هاد الزميطه ديالك فين غادا تخرجنا. اري السير هاك ها بشوية وشوره. وفاطمة كاينه امك؟ شكون زينب؟ وخرجي عندنا فاطمة. واني جاية. السلام. وعليكم السلام. دخلوا خوتي حيدوا من الباب. لا خوتي ما علينا بدخول، وتي الله معانا. شوفي اش ديري عليه باش ياكل. يلا اختي راه ما كانش يقدر يموت، زيدي معانا. انا ناكل باش ما يموتش. واخا خويتي لوحي عليا عجل لابسي ونجي. مرحبا بلاله زينب. اش عامل مجوع راسك؟ شكون اللي قال لك انا مجوع راسي؟ انت شكون اللي يبقى يجيب لي المسكه؟ انا ديما غادي نبقى نتهلا فيك ونجيب لك المسكه. شحال عندي انا من زينب؟ عندي وحده. يا مرحبا يا سلام. مالكم سكت؟ صافي النشيد هو هذاك. شوفوا الدراري الله يرضي عليكم، بغيتكم تكونوا ديكورديين وتحمروا ليا وجهي، غندبر عليكم مزيان والعقوبة لشي انتخابات ان شاء الله. الله يعاونكم. يلا بلا تدري بلاتي. الله المختار تا خليهم يمشيو باش غدا يجيو يديروا داكشي هنا. شكرا للفرقة الموسيقية على هذه المعزوفات الجميلة. عاونوها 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 عاونوها. وكنشكروا كذلك الساكنة وجمعية امالنا على الاستقبال الحار وكرم الضيافة. Et sans oublier aussi les membres de l'association internationale de lutte contre la pauvreté، الجمعية العالمية لمحاربة الفقر. Merci pour votre présence. Venu le moment tant attendu, et je vais donner la parole à notre chère présidente, Madame Sophie Legrand. هو اش قال على السي عليس؟ سكتنا. ملي غتسالي الرئيسة غنفسر لك كلشي. Travail bâtisse la voie afin que disparaissent la pauvreté et l'exclusion au travers du monde. رياست كي دايرة كي دايرة. Merci à vous. Merci. Merci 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 merci. Militants de l'association, je vous aime. Et maintenant, je voudrais laisser la parole à Monsieur Ali. الرش على علي الرش على علي. وصراحة أنا كان عندي شلا كلام على لساني ولكن هرب ليا. غير بغيت نقول واحد القضية مع فاطمة. فاطمة واحد الوقت سولتني على بويا، ايوا وديك الساعة ما لقيت ما نقول ليها، ما لقيتش شي جواب، ولكن دابا لقيت الجواب. بغيت نجاوبك ونجاوب كاع الناس اللي حاضرين هنايا. بويا نتوما كلكم بواتي. شجعوا ويلي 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 ويلي. شكرا سي علي على هذه الكلمة الطيبة. الحنونه. شكرا. دابا غادي نمروا باش نمنحوا الهبة للسي علي. Je vais demander à la présidente d'honneur, Madame Christine Bourgeois. Oui, bourgeois. Oui. Bourgeois, bourgeois, bourgeois. Mets-toi là, s'il te plaît. Voilà. طار حتى داك الجوا غيهز من يارو. تسكتنا انت مالك كتفرجنا؟ Oui. اسكت اصاحبي. ولا ورقة وحده تهز منيار كامل. دابا الجمعيات كيخلصوا بالشاك. ها غتشوف. ها. الهبة المالية اللي تكرمت بها الجمعية العالمية لمحاربة الفقر هي 5000 درهم وعامين ديال التكوين في الحرفة اللي اختارها سي علي. مبروك عليك سي علي، تفضل. برافو. دايما الله خويا، انا لله وانا اليه راجعون. قال لك سيدي المنيار مشى باطل.